des webinaires de CLEF ou bien à ceux qui nous font l'honneur de nous suivre pour la première fois. S'il vous plaît, partagez l'information, partagez le lien de l'événement d'aujourd'hui. Invitez vos amis à nous rejoindre via Zoom ou via Facebook. Notre objectif est que le maximum de personnes bénéficient de ces webinaires. Nos invités acceptent de partager ouvertement avec nous leurs expériences. Ils partagent avec nous et surtout avec vous. Donc, à vous le tour maintenant de participer dans le partage de ces opportunités d'apprentissage en invitant vos amis et vos connaissances. Donc, pour l'événement d'aujourd'hui, on a préféré qu'on ait دردشة رمضانية ليلة من ليالي رمضان المبارك autour d'une thématique incontournable dans le business d'aujourd'hui. Je pense à titre d'anecdote, je pense que la plupart d'entre nous ont entendu parler d'un incident qui a eu lieu plus d'un mois d'avant sur avec le blocage au niveau du canal de Suez, Suisse, qui a posé un blocage énorme au niveau des groupes commerciaux internationaux qui ont été estimés à plus de 5 milliards d'euros par jour. Et là, je parle de cette anecdote pour vous montrer le monde d'aujourd'hui, le volume des échanges commerciaux entre les pays du monde. Bien sûr, notre pays, le Maroc, il fait partie de cette dynamique d'importer et d'exporter des produits, d'échanger avec plusieurs pays du monde. Donc, justement, la thématique d'aujourd'hui, il tourne autour de l'import et de l'export. Maintenant, ce soir, c'est Amin Dafir que nous remercions chaleureusement d'avoir accepté notre invitation pour nous donner des conseils pratiques pour réussir l'import et l'export au Maroc. C'est Amin Mahbavik. Donc, encore une fois, merci d'avoir accepté notre invitation donc, à nous rejoindre à 22 heures du soir. Merci beaucoup. Donc, brièvement, je rappelle que vous êtes professeur de logistique internationale. D'ailleurs, vous êtes l'auteur de l'ouvrage intitulé Logistique internationale. Vous êtes également expert auprès du programme des Nations Unies pour le développement. Et avant, vous étiez un inspecteur en douane. Je vous laisse la parole. Avant de se lancer dans le vif du sujet, est-ce que vous pouvez nous parler brièvement de vous, de votre parcours ou votre expérience? Pourquoi j'ai ça? Parce que ça, j'ai vu le post de l'événement d'aujourd'hui, la page et le centre CLEF. Il y avait beaucoup de commentaires et de recommandations des gens sur votre personne et sur l'intérêt de votre intervention d'aujourd'hui. Donc, je me dis, et j'aimerais bien, Sarah, que l'auditoire connaisse brièvement qui est CM Milba. Je vous laisse la parole. Merci. Merci, c'est Youssef, pour cette introduction. Brièvement, pour qu'on mette l'accent plus sur l'objectif de notre séminaire. Donc, j'ai eu une formation en économie, licence surtout en économie. Après, donc, j'avais suivi une formation en commerce international, logistique internationale. Et j'ai eu mon doctorat en 2014, portant aussi sur l'économie internationale, sur un sujet qui est la diplomatie économique, donc comment aider les exportateurs et les importateurs, comment aider les entreprises marocaines qui veulent s'internationaliser. Donc, c'était un peu pratique par rapport à ce qui se fait par le Maroc. Donc, entre 2009 et fin 2009 et 2014, j'avais travaillé à la douane en tant qu'inspecteur enquêteur au service des enquêtes à Casa. Et après 5 ans à la douane, j'ai quitté la douane pour après intégrer l'enseignement supérieur à l'université Hassan de Casablanca, où j'enseigne l'intelligence économique, la logistique internationale, l'économie internationale, la géopolitique et le commerce international. Donc, c'est des sujets qui sont très liés à notre thématique aujourd'hui. Et j'enseigne sur au niveau de d'autres projets.
Et je suis expert actuellement avec le PNUD, Programme des Nations Unies pour le développement, comme vous l'avez déjà mentionné. Et j'avais donc publié plusieurs articles, plusieurs travaux par rapport au sujet. Et l'année dernière, donc en 2019, août 2019, j'avais donc publié avec mon cher ami Younes Bouhaz un ouvrage portant sur la logistique internationale, donc tout ce qui est management des opérations import-export. D'ailleurs, l'idée au départ, c'était de présenter l'ouvrage, mais puisque ça fait déjà plusieurs mois, devait avoir 2 ans à peu près, donc nous avons mis l'accent plus sur les nouveautés, sur ce qui se fait aujourd'hui, pour rester l'aspect conseil, donc l'aspect pratique. Donc, c'est brièvement les aspects sur lesquels je travaille. Comme ça, les gens peuvent, s'il y a des questions ou des choses, Inch'Allah, et il y aura une prochaine édition de l'ouvrage. Bon, on le prévoit, Inch'Allah, le début de l'année prochaine. On travaille déjà pour collecter les informations et actualiser les données. À vous la parole, Cyrus. Merci beaucoup, Siamine. On va se lancer dans le sujet d'aujourd'hui. Juste en parenthèse pour l'auditoire, s'il vous plaît, n'hésitez pas à suivre la page du Centre Plef sur Facebook. Et si vous avez des questions, que ce soit sur Zoom ou là sur Facebook, n'hésitez pas à les poster. On va essayer d'intégrer vos questions au cours de notre échange, au cours d'achat Siamine. Siamine, si on veut commencer des bases, supposons que Anna, je suis une personne lambda, je veux me lancer par le projet, بغيت importer شي حاجه من l'étranger et je connais rien ما عرفت حتى شي حاجه. Comment dois-je procéder? Donc, la première chose, خاصك تولي تعرف شي حاجة. Donc, هنا غنهضروا المهم مزيان باش نبداو بلي بريالابل اون اوبيراسيون دامبور. ملي كتبغي دير اون امبورطاسيون دونك كاين لا بروميير ايتاب كما كنقولوا هو لا كوليكت دانفورماسيون. il faut collecter l'information, le maximum d'informations. هاد ليتاب كنسميوها لا في ايكونوميك ou la veille stratégique. Donc كتحاول تجمع le maximum d'informations par rapport les concurrents, par rapport le produit, par rapport la démarche, par rapport les spécificités de produit. D'ailleurs غنشوفوها من بعد. Chaque produit عنده واحد les spécificités في l'import ديالو. Donc كاين des produits qui sont très difficiles au niveau de l'import parce qu'il y a plusieurs étapes, plusieurs normes à respecter, ou qu'il y a des produits qui sont faciles au niveau de l'import. On reviendra après là les détails. Donc, première des choses, qu'il y a la collecte d'informations, qu'il y a des sites d'information, mais surtout ce qu'on appelle la veille terrain. La veille terrain, il y a la veille par rapport les transitaires, les concurrents, les importateurs, pour collecter une information pratique par rapport à votre produit. Je fais une exclusivité, quelles sont les normes à respecter, quels sont les concurrents, comment ils travaillent, le prix les concurrents. Donc le prix d'achat est aussi très très important parce qu'il y en a la logique dialogue, d'ailleurs après, la logique dialogue qui chauffe le produit, on va dire donc des dates ou n'importe quel produit, ils se vend maintenant 50 dirhams. Donc, il dit sa logique dès que la vente 50 dirhams. Alors qu'il faut avoir une logique liée le prix d'acquisition ou le coût d'acquisition des concurrents pour ne pas avoir problème au départ. Donc, collecte d'informations sur le terrain, sur les sites. Aujourd'hui, il y a plusieurs sites. On reviendra aussi sur le site Adil de la douane, qui est TradeSense, le Portnet, développé par Portnet. Donc, il y a un certain nombre de sites qui vous facilite l'accès à l'information au départ. Donc, c'est le préalable à une opération d'import-export. Après, l'étape, le produit, on a le conseil de départ. Il ne faut pas importer un produit qui les aspects techniques dialogue. Donc, à chaque fois que tu veux savoir le produit, tu sais les aspects techniques, les normes dialogue. Ou le meilleur moyen de trouver des produits qui sont déjà. Donc, vous connaissez les spécificités techniques parce que ça va vous aider au niveau de la négociation, au niveau de l'achat, au niveau de la première étape qui est l'achat. On reviendra aussi après. Donc, quand tu sais le produit, les spécificités techniques dialogue, vous commencez à chercher les fournisseurs. Donc, la recherche d'un fournisseur, il y a les étapes qu'il faut respecter. La négociation avec le fournisseur فيها كتبدا l'aspect ديال calcul de la marge. مثلا
calculez là où vous cherchez, vous négociez avec un fournisseur chinois, le calcul, c'est pas la même manière le calcul مع un fournisseur européen. مثلا avec donc l'accord de libre-échange مع l'Union européenne. وهادو زعما سي دي كيستيون اللي من بعد نقدروا ندخلوا لهم اون ديتاي لانه سكو فو بايي اون apportant d'un pays avec lequel on n'a pas un accord de libre-échange ماشي la même chose d'un pays avec lequel on a un accord, surtout si vous avez un certificat d'origine. On peut après le voir. Troisième, donc des choses où les droits et taxes que doit payer le produit, combien il paye. Il y a des sites qui sont très faciles d'utilisation. Le produit, il va payer par exemple 30% droit d'importation, 20% la TVA. Mais si vous importez d'un pays avec lequel on a un accord de libre-échange, au lieu de payer 30%, vous allez payer 0%. Et donc, ça vous permet d'avoir déjà un calcul des droits et taxes que vous pouvez payer. Donc, après, il faut prendre en considération les risques. Donc, il y a des pays avec lesquels, d'ailleurs, le cas le blocage du canal de Suez, parmi les risques très récurrents, les opérations de commerce international, parfois par rapport au navire, parfois par rapport à l'assurance, parfois. Donc, il y a plusieurs risques par rapport au fournisseur, qui un produit qui ne répond pas aux normes ou qui est bloqué au Maroc. Donc, il y a un certain nombre de choses, et parfois l'emballage, parfois au cours de la visite, il y a des avaries. Donc, il varie une perte de la qualité, qui donc il y a des problèmes, et ça peut bloquer après l'opération. Donc, si vous avez une marchandise, ou parce que ça ne répond pas aux normes, et ça vous prend énormément de problèmes. C'est pourquoi d'ailleurs, la méthode à chaque fois, je vais donner des conseils pratiques par rapport à ce qu'on discute. La première opération, il faut commencer toujours par des échantillons ou commencer graduellement. Si vous 50 conteneurs ou tu mises tout votre argent sur une opération, il faut passer graduellement. Ça veut dire tu as les étapes. Tu as une petite quantité, tu as colis postaux, تجيك مع المطار après تشوف le traitement, تشوف les blocages, تشوف ce qui peut se passer. هذيك ساعات دوز une grande quantité وaprès نهضروا على هذا الشيء en détail brièvement. Donc هذا نرجعوا à chaque fois لهاد les éléments. بعد المرات تحاول خصك تعرف des éléments par rapport à l'exclusivité. كاين des produits اللي عندهم l'exclusivité, des marques اللي عندهم l'exclusivité. Donc ما يمشي حتى تجيب le produit وتشريه وتوصلوا للمغرب عاد يقول لك هذا راه il est bloqué parce qu'il y a une exclusivité. C'est pourquoi la collecte d'informations globale par rapport aux risques, par rapport aux droits et taxes, par rapport aux normes. Mais quand on a les normes, il y a plusieurs normes par rapport à chaque produit. Mais où chercher l'information par rapport aux normes. Donc maintenant, produits agricoles, c'est maintenant l'ONSA. Les produits alimentaires l'ONSA. Donc, ce que je sais les normes impliquées par l'ONSA avant d'importer un produit agricole. Il y a des produits industriels maintenant, le ministère de l'Industrie a le certificat de conformité. Aujourd'hui, on a des cabinets ou des bureaux à qui on a délocalisé, on a externalisé la fonction de contrôle. Et le contrôle se fait aujourd'hui dans le pays d'exportation. Maintenant, vous achetez en Chine, le contrôle va se faire en Chine par les bureaux qui ont le certificat de conformité. Et après, vous n'aurez pas de blocage au Maroc. كاين دي برودوي مثلا اللي كيكونوا مرتبطين بلا سونتي خاصك دير لوروجيسترمون في المينيستير دو سونتي المهم كاين بزاف لي نورم دونك خاصك تعرف واش البرودوي ديالك اي سومي ا دي نورم او نو افون دو لامبورتي وكيفاش كتخاد دوك لي نورم مثلا كومون لي ريسبكتي شنو هما لو تيب ديالهم شنو هما الحوايج qu'il faut respecter l'étiquetage اش من تيب دومبالاج دونك تو سا il faut le maîtriser au départ. Le conseil pour celui qui veut se lancer dans une opération d'import-export, il doit penser à des experts, à des professionnels. D'ailleurs, il peut même faire appel à des stagiaires qui peuvent l'aider avec la première opération ou là des professionnels. Et le coût de l'incompétence, surtout la première opération. Donc, la préalable parce que la première opération, il y a l'opération qui va vous ouvrir la voie. Et
une des statistiques, bon, je ne sais pas si c'est confirmé ou non, mais dans la plupart des cas, la plupart des gens, les importateurs surtout, arrêtent le procédé, arrêtent l'expérience de l'import à partir de la première expérience. Donc, il y a énormément d'erreurs, qui te bloquent à la douane, il peut payer plus, qui joue des droits et taxes, qui fait des calculs et il aura des blocages. Donc, la première opération qui a des blocages, c'est pourquoi il est très, très important de prendre le temps nécessaire pour préparer, pour chercher l'information au préalable. وهادو سي دي شوز اللي كي سو ريبيت سوفون كتلقى بزاف الناس مسكين مثلا كيجمع واحد المبلغ كيقول غندير فيه استثمار كيجمع مثلا كيقول غندير 50,000 درهم غنبدا اون اوبيراسيون ولا 500,000 درهم كيبدا اون اوبيراسيون كيقول مثلا les marqueurs كيتباعوا ب 5 درهم je peux les avoir à 2 dirhams et il commence une opération كيقول غندخل de la marchandise je vais la vendre le lendemain كيدير بزاف الاخر et après كيدير الحساب في لا douane في الاخر كيلقى حساب مختلف كيلقى دي بلوكاج كيلقى دي بروبليم دو نورم et sa marchandise est bloquée donc كتمشي ليه la marchandise كامله il peut même l'abandonner en douane et les marchandises abandonnées en douane chaque année c'est 10 milliards de dirhams pour vous dire que c'est le coût de l'incompétence est très élevé. Deuxième élément, pourquoi il faut faire appel à des gens, il faut recruter des gens qui font de la logistique internationale. Leur métier, il y a la logistique internationale, ou les contrôles douaniers. Les contrôles douaniers, il faut maîtriser pour ne pas faire des erreurs. Et sinon, là où le blocage ou une infraction, vous pouvez payer trop cher. Et le contrôle douanier qui est 5 ans. On a droit à les donc le circuit de la douane qui prend le contrôle pendant 5 ans. Ça veut dire, شريتي la marchandise ou جبتي une autre marchandise ou pendant 5 ans, pour que j'ai le contrôle, si vous faites les choses en respect de loi, avec des anomalies, vous pouvez payer des milliards et il y en a des gens اللي كيجي لو كونترول د لا دوان كيبلوكي لهم كاع داكشي وكتولي ساده الشركه وكيوقعوا بزاف ديال المآسي à cause de l'incompétence. Mais tout ça, il faut, avec un minimum de préparation, de recherche d'informations, vous pouvez maîtriser. وهنا ماشي واحد القضيه très importante هو ماشي حين غنعاودوا نهضروا على لي ترانزيتير ابخي دونك ماشي حين كلشي كيديرها راها قانونيه. كاين بزاف الحوايج كتلقاهم في لابراتيك كتشوفهم كتشوف الناس كلشي كيديرهم مثلا غير بارابور لو بايمون بارابور لشحال الحوايج ماشي حيت كلشي كيديرهم راه ليغال راه غير دي براتيك اللي كيوقعوا الناس اللي كيديروهم عارفين لو كو عارفين لي ريسك ديال هذاك لي براتيك اللي تيديروا مي كاين الناس اللي تعلموا هكاك دونك كيعرف يخدم غير بواحد الطريقه اي كيلقى دوك لي بلوكاج ابخي من بعد نهضروا عليه. Donc, un élément aussi très très important qu'il faut maîtriser au départ, qui sont très faciles, بزاف كيتخلعوا منهم في المارشي هو les incoterms. هاد les incoterms FOB, CAF, départ usine, DDF, المهم كاين واحد les incoterms, une liste. هاد les listes sont faciles à maîtriser. شنو هو le plus important à connaître هو هذاك la marchandise importée شنو بغيتي تكلف بها واش انت اللي غتكلف بالترونسبور واش انت اللي غتكلف بالديدوانمون واش انت اللي غتكلف بلاسيورونس واش انت اللي دونك كتفق انت ولا فورنيسور مثلا نقولوا ان فورنيسور فرونسي كي فا شارجي لا مارشانديز في لو كاميون فرنسا دونك شريتي من عند ان فورنيسور فرونسي نقولوا مثلا في لو هافر من ولا في باغي شكون اللي غيمشي غيهز لا مارشانديز شكون اللي غيديرها في الكاميون شكون اللي غيخلص مول الكاميون شكون اللي غيدير الديدوانمون في ليكسبور فرنسا شكون اللي غيتكلف بالترونسبور مثلا الا جا من الباطو شكون اللي غيتكلف بالشارجمون ديال المارشانديز في الباطو شكون اللي غيخلص الفريت شكون اللي غيخلص لاسيورونس كلشي هادشي هما دي زانكوتيرم دونك كتشوف غير الطابلو وكتشوف كي سوكيب دو كي في داك لو طابلو اي كي باي كوا دونك كيكون كيستيون دو ريسك لو وقع لا مارشانديز مثلا جايه في الباطو وقع لها مشكل مثلا خسرات لا مارشانديز ولا طاحت ولا تبلوكات كي فا اسومي لو ريسك واش انت ولا ليكسبورتاتور ولا لاسيورونس دونك تما كتشوف شكون وقتاش دازت لك لا بروبريتي دو لا مارشانديز كاين دوزيام اسبي دونك هذا لا بروبريتي دو لا مارشانديز دوزيام اسبي كي فا بايي كوا دونك شكون اللي غيخلص
دوك لي كو، وهادو كلهم كيتقادوا غير في لي زانكوتير. دونك بزاف كيقول لك ما عرفتش واش فوب واش كاف ولا هذا، باش تعرف تشوف الطابلو وشوف سكي اسيوري باغ لاشتور سكي اسيوري باغ لو فورنيسور اي فوز allez choisir. دونك من بعد نقدروا نشوفوا ان سيمينار على لي زانكوتيرم افيك سي اشرف ولا لو ريست دو ليكيب ان شاء الله ديال الكلي. هادو سي ابخي. دونك هاد لي زيليمون كتحاول تجمعهم كاملين او ديبار افون دالي فوار ان ترانزيتور. حيت الترانزيتور من خاصك تمشي عنده، انت عندك بعدا، حيت الترانزيتور كيعاونك في سكي ليغال، في سكي دي دوانمون، في سكي دونك مي لا بارتي افون خاصك انت تكون ديجا بريباريتيها. وهنا غنعاودوا نرجعوا لهذا الشيء اون ديتاي. مي هادو لو بريالابل افون دالي فوار ان فورنيسور، افون دالي فوار لو ترانزيتور. شنو هما لي دوني اللي خاصك تعرف؟ حيت من بعد كاين لو شوا دو ترانزيتور. مي كنوصلوا لو شوا دو ترانزيتور راه كنوصلوا لا دوزيام بارتي ديال. دونك شنو هو الاوتبوت ديال لي بريالابل؟ كتكون عارف exactement en termes de qualité, en termes de prix, le produit que vous voulez acheter. Ou là, لقيتي دير ان كونطرا مع لو فورنيسور ça sera bien. كتكون عارف لو بيي مع من غتخدم، دونك باش تعرف واش كاين ان اكور دو ليبر ايشونج واش ما كاينش لاكور دو ليبر ايشونج. دونك كتكون يعني عندك كاع لي زيليمون بارابور لهذاك لو برودوي كو فولي اشتي. كتكون عارف شكون هو لانكوتير كي سوكوب دو كوا كي فا بايي كوا، وكتكون عارف يعني لو بري دون مانيير جينيرال. ابخي دونك هذه هي كما كنقولوا قبل ما تلونسي هذه غير دونك يعني لي زيتاب دو ديبار. ابخي دونك هاد لي اي سي نبيل هضر على ديماتيرياليزاسيون غنهضروا عليها ابخي. دونك لا بروميير دي شوز غير كيوصل عندي لو برودوي. دونك الا كان عندك السي يوسف ولا شي واحد اون كيستيون il peut la poser comme ça on oriente le débat. هذه دردشه. دونك ما عندناش ان فيل كونديكتور، غير نحاولوا نديسكوتيو اونصومبل. دونك je vous poserai واحد la question mais je vous laisse continuer من بعد الا بغيتي ترجع في هاد لي بريالابل. صراحه زعما je voudrais savoir زعما avant d'aller transitaire واش كاين vous avez parlé ديال l'accompagnement ديال des experts ولا هذاك، واش كاين زعما des bureaux spécialisés qui peuvent زعما accompagner les gens ولا زعما فهادشي ديال les incoterms parce que forcément ماشي الناس كلهم اللي ميتريز زعما ولا واش هي زعما des prestations de conseil ولا des bureaux زعما qui accompagnent les gens ولا comment زعما on procède زعما dans la pratique. هو le conseil في le commerce international généralement est assuré par les centres ou les transitaires, mais كيكونوا ديما des gens qui peuvent vous accompagner, كيكونوا des cabinets. كاين des cabinets aujourd'hui كاع les spécialités ديالهم هو l'accompagnement des gens في l'import export. دونك كيدير معك ان بورسونتاج مثلا من لوبيراسيون، كيدير معك لي دونك كيعطيك واحد لي زانفورماسيون او بريالابل بارابور يعني تو سكي نسميوها، تنقلب على لو تيرم اكزاكت مي المهم نرجعوا ليها ابخي لانه هاد لاسبي غنقزوا الحوايج الاخرى. هو l'effort à faire هو effort personnel. L'information n'est pas très difficile à avoir. مثلا باش تميتريزي les incoterms راه il suffit d'une vidéo sur YouTube وتميتريزي كاع les incoterms. دونك ماشي شي حاجه اللي très technique mais il faut toujours chercher des experts mais كيكونوا des grandes opérations واللي كيكونوا des blocages. مثلا لامبور ديال الماتيريال ولا نهضروا عليهم من بعد لي ريجيم ايكونوميك اون دوان. هاد لي ريجيم تيكونوا très difficile. مثلا دخلتي واحد لا مارشونديز كو فو فولي ترانسفورمي بور لا غي اكسبورتي. دونك بلاصه ما تخلص عليها في الدخله وانت غتكسبورتيها، الدوله كتعطيك واحد لي ريجيم ايكونوميك هما لا تي بي ا لا تي، كاين واحد بليزيور لونتروبو اون دوان. دونك هادو لا ترانسفورماسيون سو دوان. هاد لي ريجيم مثلا تري تكنيك. pour les utiliser il vous faut un accompagnement personnalisé soit des transitaires soit des cabinets soit recruter des gens. Ou il faut qu'il y ait des gens d'abord formés. Aujourd'hui, il y a plusieurs formations qui sont très, très développées. Les formations, vous pouvez directement avoir des lauréats, donc il peut vous accompagner directement parce qu'il est très bien formé par rapport à la pratique, par rapport à ce qui se fait.
يعني في التيران، ولا لقيتي شي واحد اللي كيكون فورمي راه il peut vous accompagner aussi. دونك هادو سي لي كيستيون اللي غنقدروا نديرهم. كاين واحد لا كيستيون بارابور لو بري داشا دي كونكورون، هذه كتسمى لا في تيران. كيكونوا دي كالكول كي سو فون بارابور، كتشوف لو بري، كتشوف لا مارج بينيفيسيير اللي كاينه في داك لو مارشي، اي سي فاسيل دافوار. دونك ملي كتسول لي ترونزيتير les clients كاين دي جون que vous pouvez وكتشوف les pratiques ديال les autres entreprises. Donc هادو c'est des choses qui sont يعني très important à maîtriser au départ. من بعد غنهضروا على البروسيدور من بعد نرجع لي كيستيون. دونك la base de données des concurrents est facile à avoir غير من لو سيت عادي غنرجعوا ليه. كاين واحد لو سيت في لا دوان كيعطيك لي جون كي ابورت دوك لو برودوي. دونك هادي غنرجعوا ليها دي. دونك من كنساليو لا بروميير ايتاب كيكون عندنا ان برودوي اكس، مثلا كاس. هاد الكاس ولا جليج ولا توب ولا هذا كيكون عندنا واحد اول ايتاب خاصني نعرف، وهنا كيقدر يعاونك لو ترونزيتير ولا كتشوف دي جون اللي ديجا امبورطاو لو برودوي. في الديوانه ما كنعرفوش ان برودوي، كنعرفوا ان كود اس اش. ملي كتجيب واحد لو برودوي كتشوف شنو هو لو كود ديالو. كاين واحد لو كود فيه 10 شيفر. هاد لو كود ديال 10 شيفر كل برودوي عنده ان كود. كاينين تقريبا واحد لي شابيتر. هاد لي شابيتر كيكونوا يعني كاين الشابيتر ديال لي برودوي لي زانيمو فيفون، كاين شابيتر ديال لي موبل، كاين شابيتر ديال هذا. كل برودوي كاين واحد لي شابيتر، وفي داك لو شابيتر كتقلب على لو كود اس اش ديال لو برودوي. وجينيرالمون كتقدر تقلب ديريكتومون غير سواء في لي ريزو سوسيو سواء ان كونتاكتون لو ترونزيتير. غير كيكون عندك لو كود اس اش تو لو ريست دوفيان فاسيل. علاش؟ لانه كاين دي سيت غنشوف نعطيكم هاد لانفورماسيون ابخي. كاين دي سيت اللي غير كتعرف لو كود اس اش هي لا نومونكلاتور دوانيير. دونك هي لا نومونكلاتور دوانيير. هاد لا نومونكلاتور دوانيير هي طريف دوانيه وسي كنقدروا نسميوها الطريف، كيقدروا يسميوها الاس اش، الكود دو دوان كيقدروا يسميوها. دونك عندهم بزاف التسميات في التيران. غير كنعرف هاد لو كود اس اش كتدخل واحد لو سيت، واحد لي سيت. هاد السيت كاين بحال دابا السيت الان جي بي. دونك هادو سي دي تيرم اللي كي هذا. من بعد كتاكد من لي سبيس طاريفير اوسي. دونك هادو سي فغي. دونك هادو كاع لي تيرم اللي كيقدروا يستعملوا. غير كتعرف الطريف يعني لو كود اس اش كتدخل واحد لي سيت. المهم نبارطاجيه معكم ابخي. دونك كتدخل لو سيت عادل. هاد السيت عادل كيعطيك شحال فوزالي بي لي دروا اي تاكس، وكيعطيك شحال تخلص الا كان افيك اكور دو ليبر ايشونج. وهنا غنفتح واحد القوس ديال لي بي ديال لي زاكور دو ليبر ايشونج. مع لي بي اللي عندنا معاهم ان اكور دو ليبر ايشونج ما كنخلصوش لا ميم شوز مع لي بي اللي ما عندناش معاهم ان اكور دو ليبر ايشونج. دونك هاد لي بي اللي عندنا معاهم اكور دو ليبر ايشونج كتخلص مثلا غير مثلا نقولوا معاهم اكور دو ليبر ايشونج كتخلص غير 0% في دروا دامبورطاسيون. مع لي بي اللي عندنا معاهم اللي ما عندناش معاهم اكور تقدر تخلص 40، تقدر تخلص 30%، 20%. دونك مي كنعرف بالضبط لو كود اس اش كنقدر نعرف كومبيان فوزالي بايي في لي دروا اي تاكس هنا ولا هنا. دونك كنقدر نعرف واش جو بريفير دي بيي اللي عندنا معاهم ان اكور دو ليبر ايشونج. دونك كنبقى فرنسا، تركيا، اسبانيا، لي زيتازوني، الاردن، مصر، لا تونيزي، لي بيي د لا ليغ عرب، الامارات. دونك غير كنعرف لي بي افيك ليكيل عندنا معاهم ان اكور دو ليبر ايشونج جو سي واش كاين افونتاج. بعض المرات ما كتلقاش ان غروند افونتاج. كتلقى دروا دوان ابليكي مع لي بي اللي ما عندناش معاهم اكور دو ليبر ايشونج. دونك لا شين، دونك الهند، كاع لي بي الاخرين اللي ما عندناش معاهم اكور دو ليبر ايشونج كتلقى 2.5% مثلا في دروا دامبورطاسيون. دونك ما كتكونش اون غروند ديفيرونس كتخليك انه الا كان لا اون ديفيرونس دو بري تمشي لا شين. دايور سي بوركوا لي جون surtout les produits industriels importent de la Chine malgré qu'il n'y a pas un accord de libre-échange. Donc c'est les produits donc j'essaie de voir aussi les questions. Donc هاد les listes غير كنعرف واش avec accord sans accord
وكندير لو شوا ديالي. هادشي كله كنقدر نعرفو من السيت عديل. دونك كيعطيني السيت عديل لي نورم، واش من نورم. مثلا تيقول لك هذا البرودوي راه سومي لهاد لا نورم ديال لاينيرتي، هذا سومي لونغم ديال لونسا، هذا سومي لي نورم ديال لاندستري. مي كنعرف برودوي افيك نورم ولا سون نورم، سا مو فاسيليت لا تاش ابخي. دونك هادو حتى هما. ودايوغ لي برودوي لي بلو ديفيسيل في لامبور هما اللي كيكون فيهم كونكور او زوتر سيرفيس ولا سومي ا دي نورم، سومي ا دي سيرتيفيكا. علاش؟ لانه خاصك تجمع لانفورماسيون اكزاكت بارابور ان نورم ا ريسبكتي pour ne pas voir votre marchandise bloquée après achat. Les produits agricoles sont très difficiles, les produits tout ce qui est paramédical, tout ce qui est médical, les soumis l'enregistrement le ministère de la santé, ont des blocages qui font كيوقعوا بزاف الناس. كاين دي كوطا نقدروا نعملوا ديك دوموند دو فرانشيز دوانيير. دونك كاين حتى اللي كيجيب واحد المارشونديز وكيلقى بانه راه عندها سومي لواحد الكوطا وهو ان با ديجا تفرقات ديك الكوطا. دونك كتولي لا مارشونديز ديالو بلوكي. وكاين اللي كتدوموندي واحد دوموند دو فرانشيز دوانيير افون دي اف دي، سورتو مع لي بي مثلا لا ليغ اراب، ما يخلصوا والو، ما يخصوا ديجا اون دوموند دو فرانشيز دوانيير. لما جابهاش وصلت لا مارشونديز il ne peut pas profiter. دونك هادو سي دي شوز اللي نقدروا نرجعوا ليهم ابخي. دونك ما بغيتش ندخل لي ديتاي. وي Donc, fais gaffe, pour revenir, je suis avec les codes SH, parce que quand tu vois ma question, le même sens, hein, pour l'identification de les codes, c'est le transitaire qui fait le travail, ou quelqu'un d'autre, ou la douane, ou la zama qui fait l'identification de le produit par le code SH. D'un côté, d'un autre côté, les codes SH, ils couvrent l'ensemble des produits. Ou des produits qui peuvent se retrouver non identifiés. هو لو كود اس اش. هو لو كود اس اش ما بغيتش ندخل فيه بلي ديتاي لان فيه بزاف ديال العقد. هو مثلا كاين دي برودوي لي فاسيل ا ايدونتيفي. مثلا بغيت تجيب التمر راه كاين بوزيسيون فيها دات. مي كاين دي بوزيسيون تري تكنيك اللي كيكونوا دي ديفيرونس اللي ما كنتيش ضابط مزيان لو برودوي، سا سرا تري ديفيسيل دو لي كلاسي. كلهم لي برودوي عندهم ان كود، لانه كاين دي كود اللي كيكونوا مفتوحين لبزاف ديال لي برودوي. مثلا كيكونوا اوتر، فيما كتدخل الكود كتلقى مثلا هاد لي تيب دو برودوي وكتلقى ديما اوتر. ديك اوتر ولا جا شي حاجه جديده، وهاد لي كود سون اكtualisés تو لو طون، تيتسموا دي ديسيزيون دو كلاسمون. مثلا كيجي واحد لو نوفو برودوي، ما هو تليفون، ما هو مثلا يعني تابلت. اونتر لي دو واش غيتكلاسا مع لي تليفون ولا تابلت ولا غتكريا ليه اون نوفيل بوزيسيون. دونك هادو سي سينو كاين هنا كاين واحد لا كيستيون. المهم كنحاول من بعد نرجعوا لكاع لي كيستيون. سينو الا كان عندك ان بروبليم ا ايدونتيفي، لا دوان عاطيك واحد لا بوسيبيليتي. كاين عندهم ان سيرفيس اللي كتطلب واحد تتسمى ديسيزيون دو كلاسمون ولا ديسيزيون دو كلاسمون اونتيسيبي. هاد لي ديسيزيون اونتيسيبي كتصيفط لهم لي شونتيون ولا كتصيفط لهم ليدونتيفيكاسيون دو برودوي، وكتطلب للديوانه تعطيك لو كود اس اش بور نو با فير اون ايرور، وكيخرج لك اون ديسيزيون دو كلاسمون كو فو بوفي اوتيليزي. وهذه كتوقع الناس اللي كيخدموا مثلا في الاندستري كيوقعوا لهم هاد لي كا اللي كيوقعوا زعما في الغالب. دونك تيمشي تيطلب من عند لا دوان بوغ ايفيتي المشاكل، لانه لا غلطتي في الكود اس اش راه فو بوفي بايي دي زاموند. سورتو الا كان مثلا كاينه اون ديفيرونس في لي دروا اي تاكس، كتكون تحسبتي الحساب ديالك بان كود اللي كيخلص 2.5%، في الاخر كتلقى راه 40%. دونك وكتلقى بعض المرات شي برودوي نون سومي او نورم وكتمشي لان اوتر كود اللي هو سومي او نورم. دونك كيوقعوا هاد لي ديسيزيون دو كلاسمون. دونك مي كيكون ان برودوي il faut toujours demander. Déclaration provisoire, c'est un peu différent. ما بغيناش ندخلوا لي ديتاي. déclaration provisoire ما كتكونش ميتريزي لي اسبي سورتو ديال لو بوا ديال هذا. دونك كاين واحد لا كيستيون بارابور لي ريسك دو ترونسبور دي دونغي بيريسابل، نقدروا نرجعوا ليها ابخي باسكو سي ان بو تكنيك. دونك كاين واحد لا كيستيون ديال سي جمال سكدود كي ان اكسبير وقيله المسؤول باعلى من السائل، اكسبير ديال المينيستير دو كوميرس اكستيريور. دونك هنا كيهضر على اون سيتوياسيون اللي كيكون فيها ان تو بريفيرونسيال دون لو كادر دو ليبر ايشونج، و او ميم طون كيكون ابارتيان اون زون اللي فيها ان اكور دو ليبر ايشونج. دونك ليجيبت مثلا عندنا مع لاكور داكادير وعندنا معها لا زون دو ليبر ايشونج اغاب ديال لا ليغ اغاب. هادو سي دي كا
اللي كيوقعوا لي زوبيراتور هو انه ملي كيمشي يصدر ولا امبورتي اون مارشانديز كيلقى عندك دو زاكور دو ليبر ايشونج ولا تروا. مثلا مع لا تونيزي عندنا معاهم تروا، عندنا معاهم لاكور بيلاتيرال، وعندنا معاهم اكور ديال لي بيي داكادير، وعندنا معاهم اكور ديال لا ليغاراب. دونك ملي كتمشي تصدر واحد لو برودوي ولا كتامبورتي كيسولك ترانزيتير دون كيل كادر، واش في لاكور بيلاتيرال ولا. لا ديفيرونس كتكون غالبا في لي دروا اي تاكس تيكونوا تقريبا بحال بحال، كتكون غالبا لا ديفيرونس واش يعني باش تحدد لوريجين. المهم هنا ما بغيتش ندخل لهاد لي ديتاي. مثلا هاد الكاس تصايب في المغرب، بغيت نكسبورتيه، ولكن ملي تصايب في المغرب كاينه لونتيير اوبتونسيون. هاد لونتيير اوبتونسيون سا فو دير هاد لو برودوي ا 100% ماروكان، دونك ما يبقى حتى مشكل صدرتو، دونك غنختار لاكور اللي بغيت. كاين دي برودوي مثلا في لاكور ديال البيلاتيرال غيقول لك باش يتصدر كاس خاص تكون لا ترانسفورماسيون ديال الدجاج ما ولا دجاج في المغرب. الا مشيتي جبتي الدجاج مثلا وغير نقشتيه ما كيعطيكش، واخا تكون لا ترانسفورماسيون واصله حتى 90%، تيقول لك اون ترانسفورماسيون كاين لا ريغل ديال ترانسفورماسيون سوفيزون وكتلقاها مشروحه. تيقول لك في الكاز راه خصو ما يكونش دخل كاز، خاص يكون واحد لو برودوي اللي مثلا ديجا يعني هاد لا ترانسفورماسيون اي سوفيزون كتكون بارابور دي برودوي. مثلا كتجيب تكستيل، كتجيب جين، لا دخلتيه خيط ورديتيه جين كتعتبر اون ترانسفورماسيون سوفيزون. الا مشيتي جبتيه ديجا توب وعاد خيطتيه تيقول لك سي با اون ترانسفورماسيون سوفيزون. دونك كتشوف شاك اكور كيدير واحد لي ريغل ديال هاد لا ترانسفورماسيون سوفيزون. دونك ملي كيكون عندك بزاف لي بوسيبيتي كاين اللي كيقول لك غير 40% دو فالور اجوتي، كاين اللي كيعطيك دي ريغل سبيسيفيك كيل فو ريسبكتي. مي ما ندخلوش لهادشي لان كاين لو كومي دياغونال، كاين لو كومي دياغونال ايلارجي، مي هادو سي دي شوز. Justement, وي c'est Amine, parce que وي le temps, زعما فهمتي راه كيجري لا جو et il سي y a جو سي beaucoup de حيت لا دخلنا questions, لهاد. تبارك الله. Exactement. Pour éviter زعما de se noyer زعما حتى في le détail, parce que حتى les questions ديال الناس تبارك الله زعما كاين les gens qui connaissent زعما le domaine, qui ont une expérience. غير انا je voudrais زعما revenir avec vous pour expliquer les gens d'abord. Vous avez commencé à parler des préalables et دخلنا juste après le détail. Ouais, c'est possible d'expliquer les gens voilà comment مثلا un produit que je veux importer, il y a la procédure pour l'importer, procédure de A à Z. Après, les cas pratiques, moi, je des blocages. Vous avez déjà dit des cas de blocage, on s'est trompé de code ou là, mais là, pour garder avec le fil conducteur, pour parce que ما بقناش الوقت بزاف، بقاتنا تقريبا واحد une vingtaine de minutes. وكانت واحد لا كيستيون على l'export. Si vous voulez bien نخليو داك les dernières 5 minutes مثلا si vous voulez parler زعما de l'export زعما brièvement. Très bien. Donc هادو غير واحد لا كيستيون على حساب السي انس رحماني. دونك بارابور لي زانكوتيرم، دونك خرجت هاد لي زانكوتيرم كيتبدلوا، دونك هاد لي ريغل اللي هضرنا عليهم كيتبدلوا تقريبا كل 10 ans. لا ديرنيير فيرسيون اللي خرجت هي ديال 2020، مي في لا براتيك كيبقاو الناس يخدموا ديال 2010 بوندون واحد لا بيريود، لان هادو غير دي ريغل d'utilisation. Donc كتقدر تلقى دابا اون غروند بارتي دي سوسيتي مازال كتوتيليزي لي زانكوتيرم ديال 2010 حيت ما كاينش ديجا دي غرون شونجمون. دونك لي ريغل تيتبدلوا، مثلا هاد لا ريغل ما كتبقاش، هاد لا ريغل كديفلوبا بلوس، كيتبدلوا فيها كيلكو ديتاي. دونك ils peuvent l'utiliser d'ailleurs في لو تيران. اون غروند بارتي ما كيميتريزيوش بزاف هاد لي كيستيون. من بعد غنرجعوا لي كيستيون تكنيك اللي كيتبوزاو. دونك لي هنا كاين كيستيون ديال لا فورماسيون. هو اaujourd'hui كاينين دي فورماسيون اللي سبيسياليزي، مثلا تلقاو مثلا في لي بي تي اس، في لي زو ان سي جي، كيكونوا دي ماستر ديال لوجيستيك انترناسيونال. مثلا كاين دايور كاين دي زيتيديون معنا ديال لا لوجيستيك يعني ليسونس بروفيسيونيل لوجيستيك انترناسيونال اي تكنيك دوانيير. Et c'est une formation très très technique assurée par quelques ex-douaniers ou des gens du terrain. Donc il y a des formations, mais باقيين هاد لي كور نقدروا نرجعوا لهم من بعد. دونك كاينين دي كيستيون. ننسى دابا لي كيستيون باش نكملوا داك لو فيل. دونك اول حاجه من كنعرف الاس اش وكنتاكد منه، كنعرف واش افيك نورم، واش سون نورم، combien je vais payer في لي droits et taxes, et je peux avoir نيت في لو سيت عادل qui a été partagé مع quelques amis. Donc كاين دي statistiques. هاد لي statistiques
كيعطيك شكون هما لي كونكورون ديالك، شكون هما اللي كيامبورتيو داك لو برودوي ا كومبيان il امبورت، شكون هما لي بيي دو il امبورت. دونك كتعرف بزاف لي زانفورماسيون بارابور دوني غير في لو سيت ديال داك هادي بوان دوان. دونك كاين اول حاجه كدير ديك الساعه، دونك خاصك تكون عندك انسكريبسيون في الروجيستر كوميرس، تنهضروا على شركه، دونك خاص تكون عندك انسكريبسيون في الروجيستر كوميرس بانك انت كدير لامبور. من بعد كدير لانسكريبسيون عند لا دوان باش كيعطيوك واحد الكلي بي كا اي باش تيولي عندك لاكسي البادر باش تخدم به، واغلبيه كتعطي داك لاكسي للديوانه. هاد لاكسي البادر شنو اللي فيه؟ باش تتعطي تدير اون ديكلاراسيون دوانيير. شنو هي الديكلاراسيون دوانيير؟ سي لا او فوز اوري بيزوان ترانزيتير ا 100%. هو هذاك الترانزيتير كيدخل كيعمر دوك لي ديتاي اللي عندك في لا فاكتور، شكون هو ليكسبورتاتور، شكون هو لامبورتاتور، لا كونتيتي، البري، لانكوتيرم، les détails du transport, les détails de la marchandise, le prix, le coût, tout ce qui est en relation avec la marchandise sera complété sur le site Badr. Le site Badr هو اللي كيستعمل par les gens اللي كيديروا déclaration. Et كاينين des gens خدمتهم ils sont des déclarants en douane. دونك كاين ميتيي ديال لي ديكلارون اون دوان كيخدموا مع لي ترانزيتير، وكتقدر تلقاهم في كيلكو سوسيتي. دونك هادو سي دي جون لي لو باركور ديالهم تقريبا اوبليغاتوار ابار كيلكو زيكسيبسيون. لو باساج بار لو ترانزيتير اي اوبليغاتوار. ابخي دابا ولا واحد من هضر، راه كاين شي واحد سول قبيله على لا ديجيتاليزاسيون، على لا فاسيليتاسيون دي زيشونج. اوجوردي كاين واحد لو سيت اللي كيتسمى لو غيشي اونيك دي اوبيراسيون دامبور اكسبور qui a trop facilité la tâche, اللي هو بورتنت. هاد بورتنت هو ان بروجي اللي بداتو لاين بي لاجونس ناسيونال دي بور مع الناس اللي كيخدموا في لا ريجيون ديال البور، في لي بور، مع لا دوان، مع لي مينيستير دو كونترول، مع الاندستري، مع لا بيش، مع تو لي زاكتور دو كوميرس انترناسيونال، اللي كيعطيك تقريبا كاع لي زانفورماسيون بارابور ا فوتر مارشانديز اللي هو بورتنت. هاد بورتنت دونك بورتنت لاكسي دايور لا دخلتوا لو سيت ديال بورتنت كاين واحد لونغلي فيها تقدروا تلقاو كاع لي ديتاي بارابور لوبيراسيون، وكتلقى فيه تو سكيل فو سافوار. المهم كيستيون تكنيك هو اول حاجه كتبدا بلونغاجمون دامبورطاسيون. لونغاجمون دامبورطاسيون هو انك تتونغاجا ا امبورتي ان برودوي. كاين واحد لي ريغل سبيسيفيك ديال لي برودوي اللي فيهم ليسونس دامبورطاسيون اللي تيكونوا سومي ا دي نورم ولا سومي ا كونترول. ما يمكنش تجيو تامبورتيهم بحال لي زيكسكلوزيف، بحال لي زارم، بحال المهم بليزيور برودوي. مي تنهضروا على لا ريغل جينيرال. كاين لونغاجمون دامبورطاسيون كتدخل بورتنت كتعمر لي دوني كتكونتاكتي فوتر بانك سور بورتنت كيعطيك لاكسبتاسيون. مي كتاخذ لاكسبتاسيون كتعطيك بارابور ا ان مونطون اون دوفيز. دونك كيقول لك مثلا انت تقول في لوبيراسيون غنامبورتي 20000 اورو، كتجيك لاكسبتاسيون كتسمى لا دوميسيلياسيون بانكير. هاد لا دوميسيلياسيون بانكير سا فو دير بانك بديتي غيالمون اون اوبيراسيون. من بعد كتلونسي لوبيراسيون. مي كتلونسي لوبيراسيون سا فو دير كتقول لهذاك لو ترانزيتور الفورنيسور يصيفط لك لا مارشانديز. دونك ديك الساعه كيصيفط لك لا فاكتور، كيصيفط لك فاكتور برو فورما باش تلونسي واحد ان سيغتان نومبر ديتاب. مي هنا كيكون على حسب لانكوتير واش انت اللي غتكلف بالترونسبور ولا هو اللي غيتكلف بالترونسبور. اون دي ريغل qui sont très importantes au départ هو avant de lancer une opération كاين واحد مثلا ملي كتكون يلاه ديبيتون في لانكو تيرم كتحاول تختار لو مينيموم دو تاش باش انت يلاه كتميتريزي. دونك كتكلف لو فورنيسور هو يشوف ترونسبورتور، سينون انت غتبقى معك شويه غالي لان خصك تقلب على الترونسبورتور، تقلب على الفورنيسور، تقلب على بزاف ديال الحوايج. دونك كتخلي ليه داك سينون نعطيكم غير واحد لو ديتاي هو انه مثلا لو كو دو ترونسبور اوجوردي ديال لي كونتونور est devenu trop cher. مثلا المهم مع هاد لا كريز اللي كانت وقعات ديال لي كونتونور فيد مع هادشي ديال كورونا اللي كانوا لي كونتونور كان عليهم اون غروند بريسيون ابخي لا ريبريز. اوجوردي مثلا لو كو ديال لو ترونسبور ماريتيم من لاشين جوسكو ماروك داز من 8000 درهم، 7000 درهم، 10000 درهم الكونتونور 20 بي. كونتونور فيه 20 بي، يعني كاين كونتونور 20 بي و 40 بي. لي 20 بي هما الصغار. هاد لي كونتونور 20 بي كان 8000 9000 ان بو بري، وتقدر تلقى بقل. دابا كيوصلوا تقريبا كاين اللي وصلوا حتى يعني 8 المليون 7 المليون.
دونك تضرب لي شيفر حتى ل 10 وكاين ان مونك دابا في لو تيران دونك بزاف الناس ما لقاوش لي كونتونور فيد دونك ميم ها هو غيخلص ولكن ما كيلقاش لي بري دونك هادو لو ترونسبور حتى هو واحد لابارتي تري تري امبورطونت مي تقدر تفاسيليتي لا تاش كتمشي عند دي جون كوميسيونير تيكونوا في الترونسبور هاد لي كوميسيونير فوروردرز كيتسماو هاد لي فوروردرز كيقدروا يلقاو لك لا ميور سوليسيون بارابور لو ديلي بارابور يعني لي كونديسيون فين بغيتي تجيب لا مارشونديز ديالك وكيتكلف لك بتو لو غيست ابخي دونك كيجي مثلا ملي كتوصل لا مارشونديز كتعلمك بورت نت كتقول لك راه فوتر مارشونديز اي اريفي راه كاينه في البلاصه الفلانيه باش ديك الساعه كيتعلم لو ترونزيتير وكتبدا لوبيراسيون يعني كتوصل لك لافي داريفي ملي كيوصل لك لافي داريفي راه فوزافي ديجا كومونسي دونك لي زيتاب نيسيسير وغالبا كيديرهم معاك لو ترونزيتير دونك ديك الساعه كتكون لا مارشونديز ايسومي او كونترول ديال الديوانه كان شحال هادي كانوا دو تيب دو كونترول كان ادمي بور كونفورم وكان فيزيت فيزيك ادمي بور كونفورم هو كيدار غير لو كونترول دوكيمونتير كيسكو سا فو دير كتدخل يعني ملي كديكلاري في بادر كتحط لا فاكتور دابا ولا كلشي ساهل باسكو وليتي غير كتسكاني لي دوكيمون كتحطهم دونك يجي الانسبكتور اللي مكلف بلو كونترول فهاد ادمي بور كونفورم كيدير غير لو كونترول دوكيمونتير سا فو دير غيفيريفي لا فاكتور غيفيريفي لا ليست دو كوليزاج دوكيمون دو ترونسبور واش ريسبكتيتي دوك لي نورم الا كان سومي لي نورم كيطلب لك هو ما كيشوفش لي نورم مي كيشوف واش عندك سيرتيفيكا ديال داك لي نورم من بعد كيكون سيرتيفيكا دوريجين شنو هي السيرتيفيكا دوريجين هي ان دوكيمون شهاده المنشا الا كنتي جايب لا مارشونديز من شي بلاد اللي عندنا معاها اكور دو ليبر ايشونج مثلا جبتي السلعه من لا تونيزي بغيتي تستافد من داك لافونتاج اللي كيعطيه لاكور دو ليبر ايشونج بلاص ما تخلص 100% غتخلص ولا 40% غتخلص 0% خاصك واحد الورقه سميتها شهاده المنشا كتكون مثلا مع لونيو اوروبيان كتسمى اور 1 ولا اورميد الا كان ديك الميل دياغونال الا كان مع لا تركيا كتكون غالبا اورميد كاين دي بي اللي عندنا معاهم شهاده منشا خاصه مع لي زيتازوني كاين غير ديكلاراسيون سور فاكتور دونك كاينين بليزيور تيب دو دوكيومون اللي ديك الساعه كيدير هو غير كونترول عادي كاين لو كونترول اللي كيجي واحد النسبه كاين سميتو لو كونترول فيزيك هاد لو كونترول فيزيك هو كيمشي كيحلوا لو كونتونور كيهبطوا السلعه كيهبطوا اون بارتي دي كولي كيفيريفيو لي كولي وكيشوفوا داكشي اللي ديكلاريتي واش هو داكشي اللي لقاو في السلعه وهذه سا برون بلوس دو طون داير دابا ولات ديري تقريبا ديال اون جورني الا دزتي ادمي بور كونفورم الا كانت فيزيت فيزيك فو باسي 4 جور 5 جور هذا لو سيركوي القديم يلا كيلكو جور تديفلوبا واحد ولا تبروبوزا واحد لو نوفو سيركوي فيه سيركوي فير كدوز تقريبا 100 كونترول وهذه كيكونوا غالبا لي غروند سوسيتي اللي عندهم واحد لي ستاتيو في لادوان كيتسموا كاتيغوريزاسيون ولا اوبيراتور ايكونوميك اغريي هاد لي زوبيراتور ايكونوميك اغريي غالبا كيكون عندهم هاد لو سيركوي فير سا فو دير كيدوزو 100 كونترول كيحطوا للاخر لو كونترول فا سو فير ابخي غير سور بلاص هذاك لو كونترول كيتسمى لو كونترول ايميديا ما كيدارش باسكو اون ا كونفيونس في هاد لي زونتربريز ولا درنا لو كونترول ابخي ولقينا عندهم ان بروبليم راه ils sont faciles à repérer دونك كتقدر تمشي لهم فاسيلمون وكما قلت لكم او ديبار لو كونترول دادوان بو ريستي 5 ans هو التقادم دونك بوندون 5 ans كيقدروا يجيو عندك لي زونكيت وهذيك هي اللي كانت الخدمه ديالي ديك الساعه في لادوان دونك كنت انسبكتور اونكيتور كنمشيو لي سوسيتي بور فير اون اونكيت بارابور ليستوريك ديالهم بارابور لي زوبيراسيون كيل زون رياليزي هاد لو سيركوي فير فا فاسيليتي ترو لا تاش بالنسبه لي زونتربريز اللي عندهم اوبيراتور ايكونوميك ابليكي باسكو ما غيبقاش لو بلوكاج كاين لو سيركوي اورانج هاد لو سيركوي اورانج بحال لادمي بور كونفورم غيبقى كونترول دي دوكيمون وكاين لو سيركوي روج فيه جوج كاين بارسيال وكاين انتغرال روج هو غيتحل في كونتونور وكيتقلب السلعه تقريبا الا كانت بارسيال غيختاروا كيلكو كولي و يعني انتغرال هو كيهبط كاع لي كولي وغيتقلب كوليه بكوليه وغيفيريفيو داكشي اللي ديكلاريتي مع داكشي اللي جايب وهذه سا برون دو طون دو لارجون لان كتبقى شويه غاليه لان خاص تجيب دوك الناس تخلصهم اللي غيهبطوا السلعه ويطلعوها وسا برون دو طون وكيوقعوا في هذه المشاكل كيفاش كتختار واش فيغ ولا روج ولا اورانج سي لو سيستيم بدر دونك بدر فيه واحد لو سيستيم انتغري دو جيستيون دو ريسك مثلا ملي كتكون فوتر بروميير اوبيراسيون غدوز غالبا في الانتغرال في الروج تتسمى لا سيليكتيفيتي اوتوماتيك
Donc, هاد la sélectivité automatique كتخلي انه vous savez dès le vous savez غير في Fortnite votre statut واش دزتي vert orange rouge بحال داكشي ديال لي couleurs rouge ça va être بحال شي حاجه بحال شعل عليك الضوء الاحمر دونك شي حاجه شويه صعيبه vert c'est bien donc هذاك l'analyse de risque qui se fait est très très développée et se développe يعني مثلا درتي une opération ولقاو عندك une infraction vous êtes sûr qu'après, le risque, donc vous allez passer le rouge. Mais vous avez les opérations de contrôle, malgré problème, le vert. Donc, vous avez les couleurs par rapport à l'historique, par rapport à la nature d'opération, l'importance de l'opération et tout le reste. Donc, les circuits. Le deuxième contrôle qui pose problème aussi, ou la valeur en douane, ou le contrôle valeur. كاين واحد لو سيرفيس فالور مثلا ملي كتجيب واحد الكاس كديكلاريه ب 3 دراهم ولا ب 10 ريال مثلا نقولوا لك ديكلاريتيه ب 10 ريال الديوانه ماشي غتقول لها راه ديكلاريتو ب 10 ريال غتقول لك امين دونك راه غنحسبوا عليك لي دروا اي تاكس بارابور ل 10 ريال كاين واحد لو سيرفيس كي فا فيريفي لا فالور وهنا غنفتح واحد قوس صغير هو انه بزاف ديال لي براتيك اللي كاينين في التيران هو الاغلبيه باش ينقصوا لي دروا اي تاكس كيحاولوا انهم يديروا لها سو فاكتوراسيون مثلا كيشري هذا الكاس ب 2 دراهم مي كيديكلاريه بنص درهم باش ينقص دوك لي 3 اي تاكس وهاد لي بروبليم اللي بكثرت كاين اون غروند بارتي الناس كيديروا هاد لا سو فاكتوراسيون خلات لا دوان كدير المهم غيرمون كيكون كدير واحد عندها واحد لي زانديكاتور دابريسياسيون اللي كيقول لها مثلا كاس ما يمكنش يكون قل من واحد الثمن وكاين واحد لي ميثود دو كالكول دو فالور ما عندنا ما نديرو بهم اللي كيهمنا حنا فهاد الاخر هو انه الديوانه كتقدر تقوم لو برودوي وكتقول لك هذا لو برودوي راه لو مينيموم فيه هو درهم دونك جبتي 20000 كاس دونك 20000 درهم وغتحسب لك لي دروا اي تاكس بارابور ل 20000 درهم ماشي بارابور ديك 5000 درهم ولا 4000 درهم كو فوزافي ديكلاري وهادو سي دي شوز اللي كتسمى ماجوراسيون ماجوراسيون دو لا فالور هاد لا ماجوراسيون بوز انورميمون دو بروبليم بالنسبه لي زوبيراتور باسكو هو كيدير الحساب بارابور لواحد لوكو مثلا كيقول جبت 20000 غنخلص عليها 53% دونك جو في بايي تيل و تيل بري من بعد ملي كيطلعوا لي لا فالور دونك 53% يحسبها على نوفيل فالور حيت كاين لا فالور ديكلاري ولا فالور اون دوان فالور اللي ديكلاريتي انت ولا فالور اللي خدات لا دوان دونك هادو سي دي شوز تا هما اللي il faut les prendre en considération surtout يعني في لي ريدكسيون كوميرسيال ما كتعترفش بها الديوانه دونك كتعتبر بانه هذيك لا فالور هي ديال لوكو هذاك لافونتاج اللي جاك ما تحسبوش على لي حيت لي كونكورون اخرين ما عندهمش هذاك لافونتاج دونك هاد لي تكنيك هاد لا فالور اون دوان حتى هي فيها بزاف ديال لي ديتاي ما نقدروش ندخلوا ليهم دابا ولكن هذا هو لو كادر جينيرال هو كاين واحد لو سيرفيس كيحسب هذوك لي ديتاي دونك في لي مي كدير لو بايمون دي دروا اي تاكس دونك هنا عاوتاني واحد القوس صغير غير على البايمون لان شفت بزاف كيسولوا على لو بايمون لو بايمون هما اللي يعني اللي مثلا لي تكنيك دو بايمون ان انترناسيونال البايمون ا لافونس نورمالمون اي انتردي ابار عندك واحد الحق لا بوسيبيليتي ديال الا كان برودوي لا فالور ديالو قل جو بونس من 20000 اورو هذا تقدر 100000 درهم كتقدر تخلصو ا لافونس وعندك واحد لاكونت يعني تقدر تخلص تسبيق ديال 30% قبل ما ولا 20% 30% جو بونس ديال بارابور افون لاشا ديال لو برودوي مي لا ريغل جينيرال 30% دونك لا ريغل جينيرال هي ما عندكش الحق دير بايمون ا لافونس دونك خاصك دير واحد كاين واحد دي تكنيك دو بايمون كاين لو كريدي دوكيمونتير هو لو بلوز يوتيليزي لو بلو فيابل وهاد لاكو تيتسمى كريدوك ولا كريدي دوكيمونتير هذا تو سامبلومون لي بنك بجوج ديالك وديال لو فورنيسور كيتفقوا على لوبيراسيون من بعد ملي كتوصلني السلعه كيخلص لا بنك ديالي كتخلص لا بنك ديال الاخر دونك هو الي سيغ انه يتخلص وكاين الاخر وكاينين دوطخ تكنيك دو بايمون ما غنرجعوش ليهم باسكو داكشي تري تكنيك كاين لا روميز دوكيمونتير كاين المهم هادشي واش ريفوكابل ايريفوكابل كري دوكيمونتير هادو سي دي شوز لي تري تكنيك تا هما و il faut faire appel à votre banque في l'accompagnement سي فري في التيران اغلبيه كيخلصوا على لافونس
مي كيخلصوا في النوار، تيمشيو يقلبوا على دي جون اللي يخلصوا ليهم، ولا كاين دي جون اللي كيخرجوا لهم فلوس دوك الصرافه في دول اخرى الامارات. المهم كاينين واحد لي ميثود، مي هذا الشيء كتبقى في لانفراكسيون. سافو دير راك شي حاجه كديرها كتخالف القانون، ولا مشى تثبتوا عليك بانك كتخلص الكونتر بارتي في نوار راه 5 فوا لو مونطون. مثلا جبتي مليون ديال الدرهم، راه على الاقل عندك 5 مليون دو درهم ديال لانفراكسيون غير ديال لي دروا ديال لو مونطون اللي كو فوزافي بي. دونك هذا سي حيت بزاف الناس شافوا هادشي، يشوفوا هادشي في لابراتيك، تيتعلم في التيران وكيشوف الناس كيخلصوا في النوار، دونك il croit que راه زعما سي دي شوز اللي زعما قانونيين. دونك هادو سي دي تكنيك اللي خاص يكون واحد كيعرفهم. المهم نرجعوا للسيركوي. دونك هنا كدير لونغاجمون دامبورطاسيون كيوافق عليه لا بنك ديالك، كتوصل لا مارشونديز كدوز في لو كونترول، كتشوف واش عندك لي نورم ولا لا، كتشوف لي دوكيومون، من بعد كتخلص لي دروا اي تاكس اللي خاصك تخلص. غير كتخلص لي دروا اي تاكس كتاخذ لا مان لوفي. هاد لا مان لوفي هي الديوانه، كتحط لا مان لوفي. دونك الثمن كتحطها في الاول على لا مارشونديز، كتقول لك هاد لا مارشونديز ديالي حتى تخلص لي دروا اي تاكس. غير كتخلص لي دروا اي تاكس لا دوان كدير لا مان لوفي، دونك ليف سا مان سور لا مارشونديز. دونك كتخلي بحال تتحيد يديها على لا مارشونديز et vous pouvez la récupérer. Donc كتشوف ديك الساعه transporteur pour récupérer votre marchandise. Donc هذا c'est le circuit d'une manière très très simple. Donc vous pouvez enlever votre marchandise. L'enlèvement de la marchandise كتاخذ واحد الورقه دونك كتعطيك l'autorisation باش انك récupérer votre marchandise et votre opération est terminée. المهم شحال كتخلص ترونزيتير، كيفاش كتخلص، هذاك الشيء كله سي دي ديتاي تكنيك فاسيل. الترونزيتير راه كيدير معاك لاكومبانيومون، مي لو ريست راه هما سي دي ديتاي يعني اللي فاسيل ا ميتريزي. لو بلوز امبورطون هو ما يوقعش لك ان بلوكاج بلي نورم، ما يوقعش لك ان بلوكاج يعني في اون بروميير اوبيراسيون، لانه ملي كنقولوا اون بروميير اوبيراسيون راه فوز افي ميزي بوكو دارجون على ديك لوبيراسيون. لا موين ديال اون اوبيراسيون ديال واحد ديبيتون راه كتكون واحد 200,000 درهم اي بلوس. دونك ملي كتقول واحد حط 200,000 درهم راه سا فو دير كو سي ان غروند انفستيسمون. لو وقع عليه ان بلوكاج راه كيوقع عليه هذا. من بعد دونك الديوانه ملي كتاخذ فوتر مارشونديز كدير لابيغمون دو كونت. علاش؟ لان درتي انت لونغاجمون دامبورطاسيون، قلتي غتجيب 20,000 دولار ولا 20,000 اورو، كيبقى لك دونك لابيغمون ديال فوتر كونت. ça veut dire réaliser l'opération خلصتي السيد، دونك صافي كتسد ديك لوبيراسيون. بالنسبه للديوانه سالات لوبيراسيون، كيبقى لك لو كونترول ابوستيريوري ولا لي زونكيت. هذا هو مثلا الله يحفظ الا درتي دوطخ اوبيراسيون وتشدد لك شي اوبيراسيون ولقاوك بانك غشيتي في شي حاجه، كيقدر يجيو الديوانه اللي عندك للشركه، وديك الساعه كي كونتروليو كاع لي زوبيراسيون ديستوريك ديالك لي زوبيراسيون. لانه في لادوان كيكون عندهم ليستوريك كلهم اونجستري. كاين دي لوجيسيال اللي كيجبدوا لك ليستوريك ديال كاع لي زوبيراسيون دو فوز افي اشتي ا كومبيان فوز افي اشتي، وكيفيريفيو مع لي دوكيومون كي فون تروفي سور بلاص. وغالبا كيحجزوا لك لي دوكيومون كي فون تروفي سور بلاص، وكيفيريفيو. دونك لونكيت بو دوغي 6 موا 5 موا 3 موا على حسب لوبيراسيون. اي هاد لي زونكيت هما اللي كيخليوك تعرف واش vous avez réalisé vos opérations en respectant la loi ou le reste. دونك رجع غير واحد لا كيستيون ديال ليكسكلوزيفيتي. دونك كاينين دي برودوي اللي عندهم ليكسكلوزيفيتي. دونك خاصك في الاول تعرف مثلا واحد مثلا ناخذوا مارك، اون مارك في المغرب تتكون عندها ليكسكلوزيفيتي دو لا مارك. مثلا نايك كاينه ليكسكلوزيفيتي دو لا مارك عند لا سوسيتي نايك ماروك. Vous ne pouvez pas importer des Nike au Maroc لانه لا عرفتك الشركه مدخل ils peuvent vous bloquer. وهذه ماشي اللي هي لا دوان، هذه اللي هي لا بروبريتي انتيليكتويال. دونك لا ديفونس ديال البروبريتي انتيليكتويال. دونك لومبي هذه كتمشي عند لومبي لورغانيزاسيون لومبيك. كاين لومبيك وكاين المهم ديال البروبريتي انتيليكتويال لومبيك. دونك كتمشي كدير تاخذ لا بروتيكسيون ديال فوتر مارك. الا كنتي انت المول لا مارك كدير ليكسكلوزيفيتي ولا كتكون شي حاجه ديالك دونك بور بروتيجي فوتر مارك. وهذه كتلقاها في بزاف ديال لي برودوي اللي فيهم لا مارك. دونك ما كاينش اكسكلوزيفيتي ديال ان برودوي، ما بقاش. كانوا قبل مي ما بقاوش، يعني هاد لا مارك هاد لو برودوي دخلوا غير هاد لا سوسيتي، مي بقى ليكسكلوزيفيتي ديال لي مارك.
مثلا كتلقى لاش بي كاينه الاكسكلوزيفيتي عند هاد لا سوسيتي والناس اللي كيخدموا في التيران لوفيس ماروكان دو لا بروبريتي اندستريال اي كوميرسيال ميرسي سي عبد المجيد دونك هادو سي دي انفورماسيون تري امبورطونت لانه باش كنا في الاخر باش كنت في الديوانه كنا كنشوفوا بزاف ديال هاد لي جون بلوكي à cause de l'exclusivité. علاش لانه ils n'ont pas le droit d'importer donc le produit sans l'accord préalable de celui اللي عنده le droit ديال le droit d'exclusivité. Donc هذا en gros tout ce qui est en relation مع la procédure par rapport à l'export باش نجاوب على السؤال ديالك السي يوسف. تماما سي امين باسكو oui بقاتنا تقريبا انا نقول لك لان سيتي بريفي نكملوا مع 11h مي تبارك الله لو سوجي دي راه حتى لي باسيونون كيستيون ديال دي جون اللي كيسيون تبارك الله ديال يعني الناس. On a eu دي beaucoup de جون questions et ça c'est difficile de les aborder كلهم في séance ديال 1 heure. نقدروا حنا من بعد l'idée bon نشوفوا مع السي اشرف voilà نشوفوا اون اوتر exactement سيونس اللي نقدروا نشوفوا فيها c'est ça la proposition نشوفوا زعما une autre séance زعما selon les disponibilités ديالكم ولا هذاك peut-être on peut زعما حتى cibler le sujet ولا هذاك. Mais en tout cas, merci beaucoup. Ou voilà, on vous laisse 5 minutes Zama, pour aborder le sujet de l'export ou de l'exportation. Bon, Zama, si c'est possible, 5 minutes. تري بيان صافي Et نديرو après, on بحال clôture, Inch'Allah, la الاكسبور ما séance. فيهش لي ميم ديفيكولتي. المهم هادو دي جون انا هذا كان دردشه مع دي جون اللي ما عندهمش اون ايدي على لو سوجي حيت بان ليا كاين بزاف ديال الناس اللي تبارك الله كانوا دي جون اللي كي ترافاي في لو دومين وكيسولوا دي كيستيون هذا مي واحد ما عرفش لا دخلنا لدوك لي ديتاي سافا لوي بوزي بروبليم. مي نقدروا نشوفوا دي سيونس اللي يكونوا كل مره على شي اسبي بارتيكولي ونقدروا نهضروا عليه اون ديتاي لي ريغل دوريجين لي ريجيم ايكونوميك اون douane هادشي لي سيرتيفيكا تو سا اون بو les traiter en détail. Donc, par rapport à l'export fait la même logique à peu près, mais inversée avec moins de difficultés. Pourquoi moins de difficultés? Parce que exporter, حنا في المغرب كنحاولوا نديروا la promotion des exportations. Alors que c'est une entrée de devises, c'est un grand avantage بالنسبة للمغرب. Donc, كنحاولوا نديروا la promotion des exportations. مي كنقولوا لا بروموسيون دي زيكسبورتاسيون كاين بزاف ديال لي سونتر دو كاين لام دي او دابا اللي جمعات لا ميزون دو لارتيزون جمعات بزاف ديال لي انستيتيوشن ديال لا بروموسيون لاجونس ماروكان دو ديفلوبمون دي انفستيسمون اي لي زيكسبورتاسيون لام دي او. هاد لام دي او كتعطي بزاف لي زافونتاج الناس اللي كيبغيو يديروا ليكسبور وكدير معاهم لاكومبانيومون لوديت اكسبور وهاد لي ديتاي هضرت عليهم بزاف في الكتاب. دونك هاد لي بريالاب ديال ليكسبور صعيب في ليكسبور هو تلقى ان كليون تلقى ان امبورتاتور ودابا ولينا اورينتي بلوس لافريك ولافريك مثلا فيها بزاف ديال لي ديفيكولتي سور لو مارشي يعني ماشي في المغرب لو بلوكاج ما كيكونش في المغرب مي كيكون في داك لو مارشي سورتو لي كيستيون دو نورم. وهاد لا كيستيون دو نورم اللي كيصدروا لي زيتازوني لونيون اوروبيان هاد لي نورم شونج طول الطون وكاين دي نورم qui sont très يعني pointu مثلا كيعطيك هذاك البرودوي اغريكول خاصك تجيب لي لي ديتاي تكنيك ديال ليوتيليزاسيون ديال لي برودوي اللي اوتيليزيتي في لا برودكسيون ممكن يدخلوا في دي شوز تري تكنيك pour question de l'environnement question de la santé مي بعض المرات تيستعملوا كوم دي فاكتور دو بلوكاج كنسميوهم لي ديفونس كوميرسيال بحال دابا لو مارشي امريكان parmi les plus difficiles كاين لي بارير نون تاريفير بارير نون تاريفير مي كيكونوا يعني مديورين باش يبلوكيو لي زوبيراسيون مي كاين بعض المرات تيكونوا دي نورم غيالمون ابليكي بار دوك لي بيي بور علاش لانه هو عنده لو ريسبي ديال لا سونتي بوبليك ديال لي سيتويان ديالو عنده مهمه بزاف بحال دابا كندا لي شامبيون دي نورم ولكن علاش باسكو هما ils veulent ما تيهمهمش بزاف لي دروا اي تاكس مي اللي كيهمهم بلوس هو هادشي لي نورم. دونك هادو سي دي بيي اللي وكاين دي بيي sans citer les noms اللي كيبلوك pour plusieurs raisons نقدروا نهضروا عليهم ابخي. دونك لا بروسيدور هي نفسها دونك كتمشي كتاخذ الاخر كلشي بورت نت كتبع دوك لي زيتاب كيفاش تخلص انت دونك سي موان ديفيسيل. لا سول شوز اللي مهمه في ليكسبور هو انك تلقى لاشتور وهنا ان دي فري بلوكاج اللي كاين في اللوجيستيك انترناسيونال هو في لا بروسبكسيون و لي يعني لي يعني دي هاد لي لا بروسبكسيون هي علاش لانه لا بليبار دي سوسيتي اللي كيديروا ليكسبور في المغرب اون غروند بارتي سي دي سوسيتي نون ستركتوري
puisqu'ils ne sont pas structurés, ما كيكونوش مثلا ما كيعرفوش يلقاو les fournisseurs. Donc ce qu'ils font, ils passent par des sociétés françaises ou espagnoles ou là وداك الشيء va réduire la marge bénéficiaire. Alors qu'il y a plusieurs possibilités. On peut le voir d'abord les sociétés qui ou là les pays اللي دابا كيديروا des d'ailleurs كان واحد le projet mais ça n'a pas trop marché ويكونوا des sites qui présentent les projets marocains où vous allez vous بحال الشكل ديال علي اكسبريس mais vous pouvez acheter les produits marocains من كاع les pays du monde facilement mais ça a pris de blocage. Je ne sais pas où est arrivé le projet mais هادو c'est les vrais blocages. Donc l'export كيكونوا quelques normes mais la procédure est très très facile. Donc هادو c'est les choses les زعما اللي هذا الحاجه اللي ما بغيتش ندير سميتو c'est pas une méthode باش ما بغيتش ندير لا بروموسيون دو لوفراج مي او نيفو دو لوفراج حاولنا نديرو هادشي باغ ديتاي و بدون مانيير تري فاسيل ا كومبروندر لي جون اللي كيكونوا انتريسي بو سوجي. دونك كاين بارتي من اشا و بارتي اكسبورتاسيون. يعني الا بغيتي دير اكسبورتاسيون سميناها لانترناسيوناليزاسيون كيفاش تقلب على لي مارشي شنو هما لي سيت اللي كتقلب فيهم على لي مارشي كومون فيغ لا بروسبكسيون. Tout ça a été développé وحتى le paiement à l'international. Donc كاع دوك لي زيتاب اللي حاولنا اننا نجمعوهم واحد العصاره ديال واحد لو طرافاي ديال بليزيور اني بور الحمد لله الكتاب ما بقاش. دونك حتى سور لو مارشي بقاو كيلكو كوبي في كيلكو بيبيوتيك في كيلكو ليبريري مي اون بونس ان شاء الله اون نوفيل فيرسيون اللي غيكونوا فيها بلوس دو ديتاي. دونك هذا سي كما قال سي سالي دونك دومين تري تري فاست اللي خاصك بور لو ميتريزي خاص حيت كاين دي زاسبي اللي كيميتريزيوهم غير مول ترونسبور انترناسيونال. كاين دي زاسبي اللي غيميتريزيوهم غير لو دواني. كاين دي زاسبي اللي غيميتريزيوهم غير لو ترانزيتير. كاين اللي غيميتريزيوهم غير لامبورتاتور. مي لو بلوز امبورطون هو انه دير لا ريشيرش دانفورماسيون. انا كنرجع ليها avant de se lancer une opération d'import-export كاين plusieurs sites كاين plusieurs documents كاين plusieurs يعني base de données où il faut chercher l'information avant de se lancer لانه كما قلتها في الاول وغنسالي بها الصعب اوبيراسيون هي لا بروميير اوبيراسيون كما قال سي نيت عزيز. دونك لا في استراتيجيك هي كيفاش تكوليكتي لانفورماسيون سور لو تيران. بحال دابا ما نقدرش نعطي لواحد نقول ليه شحال لو كونكورون مي راه كما تنقولوا كاينين دي زانفورماسيون اللي كنلقاهم غير نقدر نجيب ستاجير اللي خدم في اون سوسيتي كونكورونت يقدر يعطيني لي دوني. المهم ما بغيتش ندخل هادشي باسكو كاين فيه لاسبي ليغال واللي ماشي ليغال لاسبي يعني اللي ماشي ليغال ولكن بلوس ايتيك ولا نو ايتيك وكاين مي في لا كونكورونس اللي كاينه دابا اجوردي راه كاع لي مويان سون utilisés par les concurrents. Donc هذا c'est un peu mais si je peux يعني proposer شي واحد la manière avec laquelle il va travailler d'une manière très facile هو يقلب بعدا على المعقول يقلب على des gens pour le conseiller qu'il recrute des gens qu'il aide des stagiaires. انا عندي واحد الطلب الناس اللي معانا واللي ديجا خدامين لا لقاو انهم يعاونوا لي ستاجير. كاين بليزيور ستاجير كاين الناس اللي كيديروا الماستر في هذا الشيء كاين الناس اللي كيديروا دي ليسونس بروفيسيونيل كاين الناس ديال البي تي اس كاين الناس لو اس تي qui ont travaillé ou qui ont besoin d'accompagnement mais qui peuvent aussi apporter une valeur ajoutée. Donc là quand une possibilité de les prendre en charge alors ça sera bien. وهنا je termine à Youssef pour ne pas merci باش ما beaucoup ندخلش سي plus امين. في الديتاي. الله يخطيك. Sincèrement, merci beaucoup. Au nom ديال كاع les participants, merci à les participants pour leur réactivité ou beaucoup de questions صراحة ont été posées. Malheureusement, une heure et quart, on n'a pas pu aborder les questions, mais le sujet il est passionnant. On va voir avec vous la possibilité de programmer une seconde séance. Bien sûr, on en parlera. Et quand on a plusieurs questions, Sarah, on va essayer de voir s'il y a moyen d'apporter des réponses ou d'apporter des éléments d'éclaircissement. Après,
pour les participants, ils sont intéressés par le sujet. N'hésitez pas à la page le centre CLEF. Si vous avez des propositions de sujets ou là, plus précis, ou là, n'hésitez pas à les proposer, que ce soit fait de la logistique internationale ou à notre domaine. N'hésitez pas à écrire par message privé la page de leçon avec des propositions. On verra la possibilité de programmer des webinaires. Si Amine, encore une fois, انا merci غير واحد beaucoup. الاخر، هو كاين ناس اللي Allez-y. يسولوا على لي كوردوني. دونك الا كاين دي كيستيون اللي كانوا تري تكنيك، الا كانوا زعما دي جون اللي travaillent على هاد لي دومين و veulent plus d'informations، راه j'ai partagé مع ناس sur Zoom et je vais partager مع ناس sur Facebook l'email ديالي. دونك je l'avais déjà partagé. S'ils ont des questions spécifiques par rapport à شي aspect ou pour زعما complément d'information par rapport des données، راه je reste aussi donc à l'écoute. Je vais voir si Ashraf et toute l'équipe de Voilà, Clé la exactement. possibilité d'organiser d'autres événements. Inch'Allah, Inch'Allah. notre logique, il y a le partage, donc je suis toujours disponible pour ce genre, Inch'Allah, d'opération. Inch'Allah. Merci beaucoup, Si Amine. Merci à tous et à tous. N'hésitez pas à suivre la page qui est le centre CLEF. Posez vos questions ou vos propositions par message privé. Et voilà, bonne soirée ou bonne continuation. Inch'Allah. Inch'Allah, merci beaucoup. Donc, bonne soirée. Merci beaucoup, Si Amine.